الحبيبات ديالي، ما تنساوش، نسيت ما قلت لكم هذا الفيديو هذا، ما تنساوش تخليو لنا الكومونتيرات. وداك الشيء كيجاني الليموني مع الكحل، واش نبقى نلبس الليموني ولا نبدل الشدة بالكحل ولا الكحل بالشده؟ زعما باش تفهموني شنو بغيت نقول، واش ندير الشدة بالليموني ولبس الكحل ولا نخلي الليموني لابسه وندير الشدة بالكحل؟ المهم انا هذه هي الشدة ديالي العجيب. ما قلتوليش في الكومونتيرات كي كتجيكم الحبيبات ديالي، كتبخلوا علينا من اللايكات ديالكم ومن كامل الكومونتيرات ديالكم. ايوا يلا دوزو بخير. راني عييت، ما كليت شوية ديال البصله للغدا، ايوا دوخات ليا راسي، انا كناكل البصله كدوخني. نمشي نحط راسي شوية نرقد نرتاح حتى نفيق ونكتب لكم. دوزو بخير الحبيبات ديالي، خليتكم على خير. ما تنساوش like، اشتراك للقناة باش يطلع لينا الفيديو. يلا bye bye الحبيبات ديالي، دوزو بخير، بسلامه عليكم.